يبيعها لي ب 80 درهم. اي واحد اللي قادر يبيع لي الزيت ب 80 درهم، وانا نقولها لكم بهاد الفيديو هذه، صوني النهار اللي كو غادي طحاني، صوني عليا باش نعطيكم ال garantie ديال الزيت. 100 درهم راه فيها الكسر، ما كاينش شي حاجه. راه اخوتي مرحبا به اللي بغى الثمن. اخوتي انا قلت لكم كيفاش، 100 درهم الزيت راه صعيب. حنا 100 درهم دابا هادي راه ما خرجت. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. لقيتوني عاد جاهز اخوتي من الطاحونه دابا، والله الا عاد وصلت. كما كتشوفوا جبنا هاد البركة ديال الزيتون هادي اخوتي، راه هنايا قنطراين ونص اللي طحنت هنايا وعطاتنا هاد البركة هادي، وتبارك الله اخوتي. المهم داكشي اللي كاين، الحمد لله. المهم اخوتي، الناس اللي كيسولوني يقولوا لي الزيتون وراه كيعطي ولا كما كل واحد وشحال كيعطيه. المهم الزيت ما محدودش هنايا، تقريبا المهم عاطي شي 15 ولا شي 14 ليترو في القنطار هي اللي كاين اخوتي، باش بلا الواقع، باش بلا ما نكذبوا عليكم، هادشي اللي كاين هو اللي كاين باش يكون. اما الناس اللي كتقول لي بان الزيت كدير 80 درهم ولا هذيك، vraiment ولا كانت الزيت كتعطي 80 درهم مستحيل اخوتي. واش الزيتون كيطيح لك انت قنطار بواحد تقريبا كيوصل لك قنطار ب 1500 درهم، وانت شحال غطيح هاد الزيت؟ للسلامه، الا بعتها ب 80 درهم دابا انا عندي فيها الخطية هادي، اللي بعتها ب 80 درهم خصني نزيد من جيبي صراحه. الزيت اخوتي اللي كيسولوني الثمن ديالها هي 100 درهم. دابا لقيتوني اخوتي عاد جبت هاد 4 البواده هذا باش نعمرهم واحد السيد نصيفطهم له ونستني عليهم ان شاء الله بحول الله. اخوتي اللي خصو شي حاجة مرحبا. المهم البركة اللي شفتو هي هذه، وغنجيو نشاركو معكم دابا الزيت كي دايرة. انا عاد نجيبها من الطاحونه كنصيفطها لاخر، ماشي كان هكا. اما واحد يقول لي ودي ب 80 درهم، اخوتي التحدي كنقيه معكم، اللي كيبيع لي الزيت ب 80 درهم يطحنا قدامي في الماكينه، نشريها منه في بلاصة ما يخرجش ما يوصلش لعندو للدار، يبيعها لي ب 80 درهم. اي واحد اللي قادر يبيع لي الزيت ب 80 درهم، وانا نقولها لكم بهاد الفيديو هذه، صوني النهار اللي كو غادي طحاني، صوني عليا من الماكينه، طاح من الماكينه، نتفاهمو انا وهو في هذيك الساعات، نجيب الخاوي ديالي ما يقرب حتى حاجة هو نديروها في الخاوي. الله يعاون، الله يعاون، نصيحة مني. اما واحد يقول لي الزيت كدير 80 درهم، الزيت درهم اخوتي في الماكينة دابا حاليا 100 درهم. الا لقيت شي واحد صاحبك ومعرفة وحشم منك كيبيعها لك بواحد الثمن 95 درهم ولا. ها انتم اخوتي الزيت جا طبيعيه، شي حاجة خاطره تبارك الله. ها انت شي حاجة خاطره. ها انت العزيز ديالي، انا من الماكينة اللي عندك هذه ان شاء الله العشية باش نصيفطها لك. انا ما كنكذبوش على شي واحد اخوتي، الواقع الحقيقة اللي هي هذه، يحب شي واحد او يكرهها من راسو، هذا حنا النظرية ديالو. المهم انايا الزيت كنقول لكم اخوتي كدير 100 درهم، اللي بغى الزيت مرحبا. راه صعيب اخوتي والله الا 100 درهم وفيها الكسور، باش نعطيكم ال garantie ديال الزيت. 100 درهم راه فيها الكسور، ما كاينش شي حاجة. راه بعد ما عمرنا له الفيديو هذا اخوتي، الله يسخر له. الناس اخوتي اللي كيقولوا لي الزيت كيعطي 10 دراهم، انا كنت هذيك كنقول لهم اللي عنده الزيت ب 10 دراهم يبيعوا لي مرحبا اخوتي، انا نشري منه. الزيتون كيعطي 10 دراهم، حنا حرنا عليها الزيتون ب 10 دراهم، حرنا عليها بالثقله ما لقيناش. حنا عاب 12 درهم وما كاينش اللي يعطيها لك، 12 درهم عطينا فيها وما كاينش اللي يعطيها لك. فينيه تطحن عادي، يقول لك تطحن البقر عادي يكثروا جوج جناوي، يبقى يقول لك واحد اجي تابعت لك قدا قدا ولا. حنا شحال من واحد كنبقى ندورو عليه من الدار للدار، والله الا شحال من واحد كنبقى ندور عليه من هذيك باش هذا خوتي هذا تلقاه باش ناخذ شي. هانتي شي حاجة couleur، شي حاجة زايدة، شي حاجة طبيعية، كنبيعلو شي حاجة ديال الخوار. وتا خوتي والله الا كنجيو كنعمرهم بالماء، بعدا كنسبقهم نعمرهم بالماء ونغسل مزيان، نعمرهم بالماء ونخليهم باش ما يكون بيدهم مثقوب ولا شي حاجة. المهم بنادم ما نعرف يوقع شي اختلاف، ضروري من الاحتياط. الله يسخر له خوتي، يسخر الجميع. نقدم في الوحش. صافي. دابا 20 يترو هنا، هذه 20 يترو ان شاء الله بحول الله باش نصيفطوها لشي واحد الله يسخر له باش نريكلالو بلاتي واحد شوية ب l'emballage. المهم اخوتي والله الا باقي حماق، والله الا تماره هاد الزيتون الا بحدا زيتون راه في واحد التماره صعيبة، بحال اللي يشري بحال اللي يسقط بحال اللي بحال. وبقى البركة هذه اخوتي، هذه البوطه هذه راه باقا بنصها، هذه باقا كنا باقا ما مبيوعاش. الا كتب شي واحد مرحبا، اللي بغى شي حاجة اخوتي مرحبا به، اللي بغى. الثمن اخوتي انا قلت لكم كيفاش نو 100 درهم الزيت راه صعيب، حنا 100 درهم دابا هادي راه ما خرجش فيها والله اخوتي، الا 100 درهم هادي ما خرجش فيها باش نكون، ولكن شي كيغطي شي وصافي. المهم حاجة كتجي كل حاجة انت شري l'emballage ديالها وزيد صيفطها بيدو يقين. واللي كيقول شي واحد عنده الزيت ب 80 درهم كما قلت لكم اخوتي، سبقت وقلت لكم في فيديو، اللي عنده الزيت ب 80 درهم يتفاهم معايا. اللي كان كيطحن الزيتون ويبيع الزيت ب 80 درهم من الماكينة اللي عندي، يتخلص فلوسو تما، يشد فلوسو يمشي بحالو. هذا هو الواقع اخوتي. اما اخوتي الزيت راه اخوتي غالية، والزيتون هو اللي مغلي الشغل ماشي صراحة. لو كان الزيتون هايدا راه عاد شي 7 دراهم ولا شي حاجة، واحد شوية غندير الزيت ديك 80 درهم 75 درهم كيكون شوية، باش الزيتون طالع في الثمن. واخر كيقول لك ودي المهم اخوتي حنا المهم كنبقاو الناس اللي كيعرفونا، المهم الناس اللي كيعرفونا راه كيعرفونا، كنبيعو شي حاجة ما فيها لا اخوان ولا حتى شي حاجة، سبقنا تصرفنا مع الناس. الله يسخر اخوتي الجميع، والسلام عليكم، ونلقاكم في فيديو جاي ان شاء الله بحول الله.